خاطر هاتوا المغرب. بغيتوا المغرب، هاك المغرب. مع العلم انه الرديف، فريق الرديف، انما عطاكم مقابله كانت واعرة زوينه، حتى هما لعبوا مزيان. بينالتي، سيروا ديو هذاك اللي لعب بينالتي، دوزوا ليه على عينيه، راه واقيلا نقص ليه النظر من الخلعه. بصراحة الله، والله العظيم الا الماتش كان في المستوى، عجبني الاداء ديال الدراري ديالنا بزاف. وما يجيوش تقولوا لي راه حكا خلينا بعض الاساسيين يرتاحوا للماتش الجاي، حيت حنا الاساسيين راه هما في المغرب. هذوك اللي صيفطنا لكم راه الثانيين والثالثين، النص ديالهم والله العظيم الا اول مرة نسمع بهم في هذه البطوله. لا انقص منهم، بالعكس، مع انهم ماشي الفريق الاساسي ولا فريق المحليين الاغلبية ديالهم، انما ما شاء الله عطاوكم يا القنادحه. هاتوا المغرب، هاتي المغرب، هاك هاك المغرب، هاك المغرب، هاك. تهلاو.